طبعا الكرامة، انا بالنسبة لي الكرامة. يعني يقول لك جفا يجمع معزتنا ولا عشق يذل اثنين، ولا عشق يذل اثنين. يا يما صار البيت خالي، يا يما صار البيت خالي، بس صورتك ظلت قبالي. بيت امرأتين اكيد اثنيناتنا تزوجن يعني. تزوجين اثنيناتهم؟ اثنيناتنا تزوجن. اذا حبيت اكيد اتزوج. يعني ما تعتقد الله حلل اربعة. ساعد الفاقد الغالي بالمغيسل قبال يما خلو، ومن هدومك قبال يجردوا. يا يما صار البيت خالي، بس صورتك ظلت قبالي. يا يما صحبانك ينشدون، الله يساعد الفاقد الغالي. يا يما صحبانك ينشدون، الله يساعد الفاقد الغالي بالمغيب.